بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم هو Transducer Classification based on the principle of transduction. تصنيف المتحسسات حسب مبدأ العمل. عندنا 4 أنواع من الترانسديوسر: البوتنشيومتريك، الكاباسيتنس، الاندكتنس والبيزو إلكتريك. potentiometric transducer تطبق مبدأ change of resistance، تغير بالمقاومة في مواد السنسر، بينما الكاباسيتنس transducer تطبق مبدأ التغير في الكاباسيتنس بين مجموعة مركبة من البليتس. وعندنا الاندكتنس transducer اللي هي مستندة إلى مبدأ التغير في الاندكتنس عن طريق إدخال كور ماتيريال إلى كاندكتر إلى كويل معين. والاندكتنس فاريشن ممكن أن تستخدم لقياس الديسبليسمنت. النوع الرابع هو البيزو إلكتريك، مستند إلى مبدأ charge generation أو توليد الشحنة، أي عندما نسلط حركة تتحول إلى induced voltage أو electric induced voltage. طبعا هذا المبدأ ممكن أن يعكس، ممكن أن نسلط voltage ونحصل إلى تشكيل أو تشويه الكريستال. عندنا أول نوع اللي هو resistance transducers potentiometric principle. طبعا عندنا نوعين من البوتنشيوميتر، عندنا الروتري وعندنا اللينير. بكلا الحالتين البوتنشيوميتر is a transducer in which rotation or displacement is converted into a potential difference. أي بكلا الحالتين البوتنشيوميتر هو سنسر يحول الروتيشن أو الديسبليسمنت إلى تغير بالمقاومة. طبعا عندنا شكل 3-10 يمثل لنا اللينير أو principle للبوتنشال ترانسديوسر اللينير. طبعا هذا عندنا متكون من شافت ووايبر، وعندنا ريسيستنس للترانسديوسر ومسلط عليها جهد E، والأوتبوت فولتج للوايبر هي V. طبعا كل ما يتغير مكان أو البوزيشن للوايبر راح يؤدي إلى تغير بالريسيستنس وبالتالي تغير بجهد الوايبر. طبعا أنه مبدأ التغير بالريسيستنس راح يؤدي إلى تغير بالفولتية، وبالتالي عبر signal conditioning يحول إلى فولتية أو تيار. طبعا فولتية حول الوايبر لنوع اللينير بوتنشيوميتر هو يقاس بالديسبليسمنت D، ويعطى بالمعادلة التالية: ال V يساوي ال E في ال D على ال L. ال E هي ال voltage across the potentiometer، وال L هو full scale displacement للبوتنشيوميتر، وعندنا ال D هي المسافة اللي يتحركها الشافت على السلايد ليحدث تغير بالريسيستنس وبالتالي تغير بالفي الاوتبوت فولتج. في حالة أنه كان الموفمنت هو سيركولار أيضا يؤدي إلى تغير بالريسيستنس، وهذا النوع نطلق عليه روتري بوتنشيوميتر. طبعا الاوتبوت مال الروتري بوتنشيوميتر هو أيضا تغير بالريسيستنس، وبالتالي غالبا ما يحول
إلى voltage أو current بإشارة باستخدام السيجنال conditioning. طبعا هنا عندنا ملاحظة أنه أي load effect على الأوتبوت تيرمينال راح يؤدي إلى تغير الأوتبوت فولتج، وهذا ينتج لنا ايرور من نوع معين. هذا الايرور نطلق عليه اللودينج ايرور، اللي هو يسبب بالانبوت امبيدنس للاوتبوت ديفايس. على مود نقلل اللودينج ايرور عندنا طريقتين. اولا نربط فولتج سورس اللي ما يتأثر باللود فاريشن، وايضا نربط سيجنال كونديشنينج سيركت اللي تحتوي على هاي امبيدنس اللي ممكن انه تقلل من اللود ايرور. ايضا انه ينصح انه نعزل الوايبر للبوتنشيوميتر على السنسينج شافت. طبعا الديسادفانتج مال بوتنشيوميتريك ترانسديوسر هو اولا سلو دايناميك بيرفورمانس، يعني بطيء، لو ريزوليوشن قلة الدقة، وايضا يحتوي على نويز. طبعا displacement transducer هي غالبا ما تكون صغيرة وبطول معين. كأمثلة عليها هي strain gauge type resistance transducer. هنا عندنا سمري لتعريف الترانسديوسر اللي هو البوتنشيوميتريك اللي يحول الديسبليسمنت سواء كانت linear أو angular motion إلى تغير بالريسيستنس، وبالتالي التغير بالريسيستنس يحول إلى فولتية أو تيار بإشارة يفهمها السيستم. طبعا المعادلة اللي تربط هذا الكلام هو ال V يساوي E في ال D على ال L، وعرفنا شنو ال E وال D وال L وأيضا ال V. عندنا الروتري بوتنشيوميتر، قلنا اللي هو السلايد مالته يكون على شكل سيركولر، وأيضا التغير به يؤدي إلى تغير بالريسيستنس، وهذا التغير بالريسيستنس يؤدي إلى تغير بالبوتنشال ديفرنس، وكالتالي الأوتبوت للروتري ترانسديوسر يكون proportional متوازي أو متناسب مع الانجولار موفمنت الحركة الدورانية. خصائص البوتنشيومتريك ترانسديوسر: أولا اللينير بوتنشيومتريك غالبا ما تعتمد عندما تكون الإلكتريكال سيجنال بروبورشنال للديسبليسمنت، يعني يقيس الديسبليسمنت أو المسافات المطلوبة، وأيضا يستخدم عندما الكوست المطلوبة تكون لو والأكيورسي تكون قليلة. بينما الروتري بوتنشيوميتر عنده رينج بلس ماينس 170 دقيقة، هذا يخلي اللينياريتي تتغير من 0.01 إلى 1.15%. الابليكيشنز: طبعا البوتنشيومتريك ترانسديوسر تستخدم للبوزيشن مونيتورينج، المعاينة للمواقع، للبرودكت اون اسمبلي لاين، للمنتجات حول خطوط الإنتاج أو خطوط التجميع. أيضا checking dimension of the product in the quality control system، أي تشيك أبعاد المنتجات في جزء ال quality control system. طبعا من تطبيقات الروتري بوتنشيوميتر هو rotational measurement،
القياسات الدورانية اللي تبدأ تطبيقاتها من الماشين تولز إلى الاير كرافت. الآن نشوف النوع الثاني من الترانسديوسرز اللي هو الاندكتنس ترانسديوسرز. طبعا الاندكتنس ترانسديوسرز تستخدم كبروكسيميتي سنسينج، وأيضا تستخدم للموشن بوزيشن ديتكشن، مواقع المنتجات أو حركة المنتجات، موشن كنترول السيطرة على الحركة، بروسيس كنترول ابليكيشن تطبيقات عمليات السيطرة. طبعا الاندكتيف ترانسديوسر مستندة إلى قانون فاراداي للاندكشن بكويل معين. قانون فاراداي للاندكشن ينص على أنه الانديوست فولتج الفولتية المستحثة اللي نطلق عليها الإلكتروموتيف فورس تساوي لمعدل التغير بالماغنتيك فلوكس بالسيركت أو الدائرة. طبعا هذا الماغنتيك فلوكس يسلط على كويل معين، والإلكتروموتيف فورس تظهر على كل لفة من لفات الكويل. طبعا إذا الكويل يتم لفه بطريقة معينة بحيث أن الكروس سكشن متساوي إليه، راح يكون الفلوكس باللفات أيضا متساوي. طبعا ممكن أن نعبر عن هذا القانون أو الانديوس فولتج بالمعادلة التالية اللي هي V يساوي N d phi by dt. ال V هي ال induced voltage، ال N هي number of turns عدد لفات الكويل، ال phi هو المagnetic flux. طبعا عندنا ال phi يساوي BA، ال B هي المagnetic field، وال A هو ال cross section area مال الكويل. طبعا ممكن الفولتية أن تتغير بتغير الفلوكس بالدائرة. هذا ممكن أن يتم عن طريق تغيير الامبليتيود للماغنتيك فيلد B أو تغيير الاريا بالكويل A. طبعا هذا المعادلة ممكن أن نكتبها بالشكل التالي: ال V يساوي N d في BA by dt. ممكن أن نعيد صياغتها كالتالي: ال V يساوي dN phi by dt ويساوي d psi by dt، بحيث أن بساي يساوي N phi. مثل ما عرفنا الآن هي number of turns in the circuit عدد لفات الكويل، البساي هي total flux linkage of the circuit. بما أنه المagnetic field يتناسب مع التيار I اللي يمر بالكويل، لذلك ممكن أن نمثل الفلوكس linkage بكونستانت اللي هو الاندكتنس L. طبعا الاندكتنس L ممكن أن تقاس عن طريق التوتال فلوكس linkage per unit current، يعني ال L يساوي بساي على I ويساوي N phi على I. طبعا الفلوكس ممكن أن نعرفه الفاي يساوي NI على R، بحيث ال I هو الكرنت وال R هو الريلكتنس. طبعا الريلكتنس هي تقابل الريسيستنس بالدوائر الكهربائية. أيضا ممكن نعوض قيمة الفاي بمعادلة 312 ويطلع عندي ال يساوي N على I في ال NI على R، ويساوي بالتالي N سكوير على R.
طبعا ال N هي number of turns وال R هي reluctance للمagnetic circuit. طبعا الريلكتنس ممكن أن نكتبها بالشكل التالي: ال R يساوي L على ميو A. الميو هي الeffective permeability للميديم بداخل وحول الكويل، وال L هو اللينث للكويل بالمتر، وال A هو cross sectional area للكويل بالمتر سكوير. طبعا اليونت للاندكتنس أو الاندكتنس ممكن أن تقاس بوحدة نطلق عليها الهنري الاتش، بهذا أنه الاندكتنس بالكويل ممكن أن تتغير إذا غيرنا number of turns أو geometric configuration أو غيرنا الpermeability النفاذية للمagnetic material. بهذا ممكن أن نكتب المعادلة الأخيرة كالتالي بعد تعويض ال R بها: ال L يساوي N سكوير ميو A على L ويساوي N سكوير ميو G. طبعا ال G يساوي A على L ونطلق عليه geometric factor. طبعا الاندكتنس ممكن أن تتغير بعدة طرق. من هذه الطرق: أولا جيومتري للكويل عن طريق تغيير number of turns بالكويل، عدد لفات الكويل. ثانيا effective permeability للميديوم للكويل بتغيير النفاذية للمادة بداخل وحول الكويل. ثانيا change بالreluctance، التغير عن طريق تغيير الاير جاب. وأيضا change بالmutual inductance المحاذة المشتركة اللي هي التغيير الكابلينج بين الكويل واحد والاثنين عن طريق الأوبوزيت فيلد. طبعا change بالسيلف inductance يتسبب بgeometric configuration هو كنتيجة للكويل arrangement. مثل ما نعرف أنه الكويل يتكون من جزئين رئيسيين: واحد stationary ثابت وواحد movable متحرك. طبعا displacement change التغير بالمسافة أو البوزيشن راح يؤدي للmovable part للكويل يتحرك، وبالتالي ينتج self inductance بالكويل. طبعا الترانسديوسر ممكن أن يصمم عن طريق التلاعب بتغير number of turns، وهكذا تكون المعادلة الاوتبوت relationship ال L يتناسب مع ال N سكوير ويتناسب مع ال displacement سكوير. change in mutual inductance التغير بالمحاذة المشتركة. طبعا الاندكتيف ترانسديوسر يستند إلى مبدأ التغير بالmutual inductance، يستخدم multiple coils أو عدة ملفات. طبعا البريزنس للإنديوس فولتج يؤدي إلى تغير التيار بهذه الدائرة، هذا نطلق عليه mutual induction. على مود نفهم هذا المبدأ نفترض أنه عندنا 2 coils 1 and 2 بعدد لفات N1 و N2، والكرنت I هو يجري بالكويل واحد وينتج فلوكس phi. إذا كان عندنا reluctance هي R بالمagnetic path. الانديوست فولتج الفولتية المستحثة بالكويل 2
نتيجة التيار بالكويل 1 ممكن أن تحسب عن طريق المعادلة التالية: E2 يساوي N2 d phi by dt ويساوي N2 dN1 I1 على R by dt. هذا إذا عوضنا قيمة الفاي بهذه المعادلة. وهكذا فإن E2 يساوي N1 N2 على R di1 by dt ويساوي M في di1 by dt، بحيث أن الM هي الميوتشوال اندكتنس وتساوي N1 N2 على R. بنفس الطريقة أن الفولتية المستحثة بالكويل 1 نتيجة مرور التيار بكويل 2 ممكن أن نحسبها من المعادلة التالية: E1 يساوي الM di2 by dt. طبعا ممكن أن نحول معادلة الM الميوتشوال اندكتنس بإضافة الفاكتور K اللي هو يمثل اللوس بالفلوكس لينكيج بين هذه الملفين، أو خسائر تدفق الفيض أو الفيض الرابط بين هذا الملفات. ولذلك معادلة الميوتشوال اندكتنس ممكن أن نكتبها بالشكل التالي: الM يساوي N1 N2 على R في الK، بما أنه عندنا L1 يساوي N1 سكوير على R والL2 يساوي N2 سكوير على R، لذلك L1 L2 يساوي N1 سكوير N2 سكوير على R سكوير. من معادلة 23 ومعادلة 23 الميوتشوال اندكتنس ممكن أن تكتب بالشكل التالي: الM يساوي K في جذر L1 L2. طبعا بمعادلة 22 الK نطلق عليه الكوفيشنت اوف كابلينج، معامل الربط أو الازدواج بين هذه الملفات. لهذا أن الميوتشوال اندكتنس بين هذه الملفات ممكن أن تغير بتغيير الاندكتنس نفسها حسب هذه المعادلة، يعني L1 L2، أو بتغيير الكوفيشنت اوف كابلينج K. طبعا الاندكتنس ترانسديوسر التي تستخدم لقياس الديسبليسمنت تعتمد على مبدأ التغير بالميوتشوال اندكتنس بالكويل، تستخدم variable core position أو قلب متحرك. إذا كان هذا الكور هو centrally located يعني يوضع بالمنتصف، الفولتج الانديوست بالسكندري راح تكون متساوية، بينما إذا تحرك الكور القلب راح يكون التغير بالفلوكس لينكيج يؤثر إلى تغير بالفولتية بالزيادة بمكان معين وقلته بمكان آخر. طبعا الاوتبوت فولتج راح يكون صفر إذا الكور راح يكون بالمنتصف، وتزداد إذا تحرك هذا القلب للداخل أو إلى الخارج. عندنا ملاحظة أنه signal conditioning circuit راح تحول أو تنطينا output voltage متناسبة مع الديسبليسمنت اللي يتحركها السنسر. الآن نشوف linear variable differential transformer اللي نطلق عليه LVDT. طبعا LVDT هي تستخدم بتطبيقات واسعة بشكل مباشر للتطبيقات اللي تحتاج بها الحالة للكشف عن مقدار الحركة.
طبعا من مميزات ال LVDT أنه ممكن أن تقيس displacement جدا صغيرة، وعندها ميزة high resolution high accuracy دقة عالية good stability اتزانية مناسبة أو جيدة، مما يجعلها ملائمة لكثير من التطبيقات. ال LVDT تتكون كما في هذا الشكل 3-12 من primary winding coil ابتدائي P1 و 2 secondary windings 2 coil secondary S1 و S2. أيضا تتكون من moving core قلب متحرك. طبعا الموفينج كور هذا اللي هو يركز الفلوكس لينكيج على الملفات، هذا يؤدي إلى توفير مسار مستقل للماغنتيك فلوكس لينكينج بهذه الملفات. طبعا الفور magnetic core concentrate the magnetic field، هاي قلناها أنه الكور يركز الفلوكس لينكيج، بينما إذا كان الكور قريب من أحد من الملفات السكندري راح تزداد الفولتية بهذا الملف. فنفرض إذا كان عندنا الملف السكندري S1 الفولتية B راح تكون ES1، وكذلك بالنسبة للملف الثاني S2 الفولتية B راح تكون ES2. فإذا كان الكور هو بالنول بوزيشن يعني بالمنتصف، الفولتية راح تكون متساوية على كلا الملفين السكندري، بينما الاوتبوت راح يكون بنفس الفيز بالانبوت، لذلك الماجنتيود للفولتج راح تكون 0. طبعا هذا الشكل يوضح السكيماتيك دايجرام لل LVDT. نلاحظ هذا الملف الابتدائي وهذا الكور وهاي الملفين السكندري. إذا كان بالمنتصف راح يكون الاوتبوت فولتج E out 0، لكن إذا تحرك يمين أو يسار راح تنطي فولتية متناسبة مع الديسبليسمنت، وراح تكون عبارة عن لينير علاقة كما في هذا الشكل اللي هو الاوتبوت E نوت والديسبليسمنت، سواء كانت الحركة بالاتجاه الموجب أو الحركة بالاتجاه السالب. طبعا قلنا النول بوزيشن يعطينا فولتج متساوية، يعني ال ES1 وال ES2 راح تكون متساوية. إذا تحرك الكور راح الميوتشوال اندكتنس تتغير لهذه الملفات. طبعا ان الفولتية الاوتبوت راح تكون بشكل واحد وهو بوزيتيف، فما راح تعطينا انديكيشن حول نوعية الحركة بأي اتجاه، لذلك ممكن أن نستخدم سيجنال كونديشنر اللي يصمم لينطينا انديكيشن حول نوعية الحركة. طبعا ال LVDTs عندها عدة limitations للدايناميك measurement. أولا أنه غير ملائمة للتطبيقات اللي يكون بها التردد أعلى من 1/10 من الإكسايتيشن فريكونسي التردد المستخدم، بالإضافة إلى أنه كتلة الكور ممكن أن تعطي some mechanical loading error. لهذا اختيار ال LVDT يعتمد على الرينج اللي ممكن أن يقاس في الحالة المطلوبة. طبعا الفولتج بمقابل الديسبليسمنت هي عبارة عن علاقة لينير في منطقة معينة ونون لينير خارج هذه المنطقة.
السنسيتيفيتي حساسية الترانسديوسر تعتمد على الاكسايتيشن سيجنال فريكونسي اف وايضا البرايمري كارنت التيار الابتدائي اي بي. لنتائج جيدة أو لأحسن النتائج لازم اللينياريتي أو مدى اللينياريتي يتغير حول أو يحدد على عرض البرايمري كويل. التايبيكال LVDT رينج ممكن أن يتراوح من زائد ناقص 2 إلى زائد ناقص 400 ملم مع non-linearity error حوالي زائد ناقص 0.25%. عندنا السيجنال اوتبوت الاي اوت ممكن أن نلقاها بعلاقة أو معادلة 23. الاي اوت يساوي 16 باي تكعيب اف اي بي ان بي ان اس على 10 اس 9 لن ار اوت على ار ان في 2 بي اكس على 3 دبليو في 1 ناقص اكس سكوير على 2 بي سكوير. نجي نعرف هذه المتغيرات. الاف هو الاكسايتيشن فريكونسي، الاي بي هو البرايمري كارنت التيار الابتدائي، الام بي هو عدد لفات التيار الابتدائي، الان اس عدد لفات الملفات الثانوي، البي هو الويدث للبرايمري كيبل كويل هو عرض التيار أو الملف الابتدائي، W width of secondary coil عرض الملف الثانوي، والإكس هو الكور displacement مسافة القلب، وعندنا الار اوت والار ان هو الاوتر والانر راديوس نصف القطر للكويل. الآن عندنا rotary variable differential transformer أو ال RVDT. طبعا ال RVDT تستخدم نفس المبدأ لل RVDT لكن تقيس position للangular rotation أو الحركات الدورانية. طبعا هي قلنا تستخدم نفس المبدأ لل RVDT، وممكن الرينج يتراوح مالتها بلس ماينس 40 دقيقة بلينياريتي ايرور حول بلس ماينس 0.5%. كذلك أنه ال LVDT وال RVDT ممكن أن تستخدم كبرايمري ترانسديوسرز حساسات أو متحسسات ابتدائية، وممكن أن تستخدم كحساسات ثانوية secondary transducer بمساحات القياس للفورس والويت البريشر والفلو. إذا نشوف typical application of inductance transducers تطبيقات الحساسات الاندكتنس ممكن أن تلخص بالتطبيقات التالية. أولا measurement of thickness plate قياس سمك البليت. ثانيا detection of dimensional change in parts after they are manufactured قياس تغير بالأبعاد للمواد بعد تصنيعها. angular speed measurement of rotating device قياس السرعة الدورانية للأجهزة الدوارة. precise detection of specimen size كشف عن حجم العينات. والliquid level applications تطبيقات مستوى السوائل أو المواع. measurement of position gap and welding applications قياس الفراغ بتطبيقات اللحام. طبعا هنا عندنا summary linear variable differential transformer، وأيضا عندنا rotary variable differential transformer. طبعا بكلا النوعيتين ال RVDT
والLVDT تستخدم نفس مبدأ العمل وتستخدم ماغنتيك كور بتصميمها. من مميزاتها أنه high resolution, high accuracy دقة عالية، good stability اتزانية جيدة، مما يجعلها ملائمة لكثير من التطبيقات. طبعا sensitive transducer حساسة جدا، مما يخليها توفر resolution أقل إلى درجة 0.05 ملم برينج يتراوح من بلس ماينس 0.1 إلى بلس ماينس 300 ملم. طبعا الأكيورسي عندنا بلس ماينس 0.5 ملم للفول سكيل ريدنج. least sensitive in wide range in temperature than potentiometer، أقل حساسية لدرجات الحرارة بالمقارنة مع النوعيات البوتنشيوميتر. تطبيقات للLVDT والRVDT مرينا عليها وشفناها، وهنا ممكن أن تراجعوها. في المحاضرة الجاية إن شاء الله راح نكمل الكاباسيتنس ترانسديوسر. شكرا لاستماعكم.